لك يابا، هذني شنو طلعن بالسما؟ ما نعرفن شني. هذا كم خط؟ شنو، صواريخ ذن؟ لا، بس اكو شيء ذاك بالسما فوق، شوفه. طيارة قاعد تصير ضربة المضادات. ذيك، شوف ذيك الطيارة هناك، بس بالغيم ما تنشاف، الدنيا ليل. بس مين انطلقن ذني هسه؟ كاي بصرة قضاء المدينة، هسه يطيح علينا واحد ببيتنا نتورط. امام رضا البارحة. اه. والله. الامام رضا ضاربينه. اي، ايران. اوه، هو كان يهود، ما يهودي شنو، هو من اسمه يهودي بعد. هو هسه شوف، هسه هذا انطلقن مين ما جماعة يقولون ماكو. عمو، هسه ذني الخطوط مين ذني؟ مين طلعت؟ الخطوط طبعا، اما الطيارة ضربت مضادات مال الخلفية. هاي شنو يضربون عليها، يقومون تضرب عليها مقاومة، شو يسوي هو؟ يضرب اقراص. اقراص ناري. الصاروخ من يطلع، من ينطلق من الارض من القاع. بعد ما يروح على الطيارة يتبع القرص الناري. اي، حتى المد ما ينضرب. جيد، لذلك هسه طلع هذا الخط. بس هسه هاي اقل شيء بالخيوط، الخيوط فوق من الخاص هيك.